جائزة افضل مطبخ في العالم، افضل مطبخ في العالم، وقال المغرب العالم باستثناء الجزائر. ولكن بغيتي تضحك شويه، تشوف هنا وشوف معايا هنا المسار، شوف معايا دابا المسار ديال المسابقة الثنائيه. قرا مزيان، انا نخليك هاد الصورة هذه. قرا مزيان. المغرب اللي دار معاهم، شارك معاهم ونافسهم. المشاركة باش كتبدا ضرب هادشي كله، بقى دابا منه المكسيك في العالم. متنوع وكاين واحد المعايير عاد تدخل بحال كاس العالم، حتى كتكون تزين واحد التصفيات عاد كتدخل ليه. نفس الشيء، يعني انه المغرب الحمد لله من الدول السباقه، وها هو الان finaliste. الحمد لله. النهائي ديال المسابقة ديال كاس العالم ديال الطبخ. ها المغرب، فين هي الجزائر؟ انا السؤال اللي عندي هنا، هذه البروباغندا الاعلامية وهذا الكلام ديال هذه سنوات تيقول لك حنايا راه عندنا مطبخ احسن من المغرب واحسن من المروك، المروك كيسرق منا. اذا هنا كاين اعتراف بانه كل ما تقدم به المغرب هو مغربي، لان كاينه لجان وكاينه مراقبه، ما يمكنش يقبلوك انت تقدم واحد الاطباق اللي هي ماشي ديالك ولا تخصك. اذا مادام قبلوا هذه الاطباق انها تقدم الا وهي تخصك. انا بغيت نفهم علاش الجزائر ما دارش. غدا يقول لك مؤامرة مخزني صهيوني ودار القجع، والله تيقولوا كاين شي قجع وقال في الطبخ ما كنعرفوش. اذا اين هو الان التنافس والمنافسه الشريفة التي يدعون؟ اين هي البروباغندا اللي تيقول لك اننا راه هاد الناس هادو راه عندنا طبخ دولي وانه المغرب تيسرق منا؟ اذا حنا غنكونوا تقدمنا دابا في هذه المسابقة ديال الطبخ العالمية. بماذا تقدمنا؟ باطباق لا تخصنا ولا تمت لنا بصله. فهنيئا للمنتخب الوطني المغربي في انتظار الرد ديال هنيئا المطبخ المغربي اللي تيشرفنا الحمد لله، وتناكلو الشهيوات تناكلوهم الحمد لله والشكر لله. والله العظيم لنا شرف باش ننافس هذوك الدول العريقه الكبرى اللي عندها مطبخ عريق يعني، والمغرب كلهم نفسهم وبقى منه المكسيك. دابا حنا والمكسيك، اما يربحونا ولا نربحوهم، وتنتمنى حنا نربحوهم. voilà المطبخ العالمي، واو.